السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الا كتقلبي على شي طاجين ديال الشطون خفيف وظريف وزوين وبنين وفي نفس الوقت دغيا دغيا كيوجد، اجي دوزي معايا الطريقة. هنايا عندي بطاطا مسلوقة، خيزو مسلوق، ومطيشه قطعتها دواور، وبصيله. صافي حكيت مطيشه، درت معها العطريه ديال الحوت كيف ما كتعطري الحوت صافي، ودرت معها شوية ديال الزيت ديال العود، وستفت الشطون ديالي من الفوق بحال على هاد الطريقة هذه صافي. ومن بعد خويت عليه الزيت البلدية ودرت شوية ديال الحامض هكذا وهكذا في الجناب باش يجي زوين للتزيين، كيجي بنين ولذيذ وساهل وبالزربه دغيا دغيا كيوجد معنا، ما كيتعطلش بزاف، ما فيه لا ما حتى شي حاجة. هنايا درت شوية ديال الزعتره من الفوق صافي، ودرت عليه papier aluminium ودخلته للفران ووجد بالصحة والراحة. راه كيجي بنين وكيجي زوين وكيستاهل انك تجربيه، واللي جربوه واللي دخل القناة ديالي وشاف الفيديو ديالي كنتمنى انكم ديروا لي اشتراك و j'aime الفيديو.